السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معايا عربية بجو فيها مشكلة، بتخر زيت من قدام وزيت من ورا، زيت من عند إدارة الكرنك وزيت من عند الفولان. طبعا أنا يحل الموتور عشان كده الموتور فيه أمارات كرنك مبوشة. ما يكون مبوشة الكرنك بيجري ورا وقدام يخلي الموتور يخر زيت من ورا ومن قدام. ليه بقى؟ عشان العربية البجو مبقاش فيها ألسات، ولا فيها ألسي قدام ولا ألسي ورا. طبعا قدام بقى إدارة الكرنك مشرشرة، بترجع زيت للكرنك، وورا الكرنك بقى فيه مشرشر ووردة. قدام المشرشر بتثبتها في الكرنك، بترجع زيت للكارتير. طبعا منظر الطابلون عجبني بصراحة، قلت اصوره يعني وانزله فيديو. ده الامبير بتاع الكيلو، وده امبير اللي هو بتاع الساعة، والحرارة طبعا والزيت والدلو. دي طبعا الزرار اللي هي بتاعت الازاز، دي فرامل اليد، دي الكلشونه بتاعت فرامل اليد. ده طبعا كده الايه الطفايه الولاعه، الدراعين بتوع المكيف يمين ودراعين شمال، والطابلون فاضي بقى في اسود، شكله جميل بصراحه. طبعا الترابط الدركسيون بتاعتها بتبقى برضه شكلها ممتاز جميله. دي بقى الموتور بقى، دي العلبه دي اصلا بتاعت جي ار، والعربيه اصلا ال، وراكب فيها طابلون جي ال. الطابلون الجي ال بيركب في ال مفيش مشكله، وموتور ال والجي ال الاثنين يركبوا مكان بعضيهم، بس ال يختلف عن الجي ال. طبعا الجي ال ورا بطابليه وكابلين، ال بيبقى ديفرانس وماسوره كردان. ديفرانس ويات عادي يعني زي اي عربيه، زي اللادا وزي ال 24، زي اي عربيه. طبعا الكرنك هوريلكوا اهو، واحد بيزول دي بلاش من جوه، وانا طبعا قارص على الطاره على جوه. لما يجي يدوس بلاش الطاره تجري قدام زي ما حضرتك شايف كده، هي بتجري بطريقتها كده. طبعا كده لازم احل الموتور واحل الكارتير واشوف الامارات، لو وحشه اغيرها. بس اهم حاجه يكون الكرنك من ورا ما فيهوش تاكل ياما، وما يكونش فيه بيضاوي عشان ما يبصش الامارات اللي انا اركبها. اما احل ان شاء الله هوريكم. ربنا ييسر الامر ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.